السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شيماء في مفسرة الأحلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. النهاردة هكلمكم عن بعض أنواع الطيور ورمزها في الحلم. نبدأ بقى بالطيور الجارحة زي الصقر أو النسر. الصقر عبارة عن إيه؟ ملك أو رئيس. طب لو حد كله وذبحه، يعني ذبحه وأكله، هو نال مال من سلطان. طب لو الصقر دوت دخل بيت حد، يبقى لص شرير دخل البيت. القطة لو جت لحد في الحلم هي امرأة جميلة معجبة بنفسها. طيب الكروان امرأة جميلة. الغراب رجل غير أمين. والنعامة امرأة بدوية ذات جمال. رجل كاذب وظالم أو فيلسوف، يعني واحد بيتفلسف. الرجال والبلبل في المنام ده عبارة عن إيه؟ عن ولد مبارك حافظ لكتاب الله أو للقرآن. طيب لو حد جاله الخفاش دوت عبارة عن رجل أو امرأة ساحر. طيب لو حد جاله الطاووس في الحلم ده عبارة عن إيه؟ امرأة أجنبية، يعني لو واحد عازب هيتجوز امرأة. خلصت الفيديو بتاع النهاردة، ما تنسوش لايك ومتابعة للفيديو، ولو حد عنده أي رؤية يقولها في التعليقات وأنا هرد عليها. شكرا.